عسلامة، مرحبا بكم مستمعينا انتم اللي اخترتوا باش ترافقونا على 97.2 FM. نبداو مشوارنا التشغيلي لنهار اليوم مع المجمع المهني المشترك للغلال اللي يفتح مناظرة خارجية لانتداب تقني اختصاص إنتاج نباتي. كانك من طالبي الشغل العاطلين عن العمل ومسجل بمكتب التشغيل ومتحصل على شهادة تقني سامي أو الإجازة التطبيقية في الإنتاج النباتي أو شهادة معادلة وعمرك ما يتجاوزش 50 سنة، تعمل الاستمارة اللي موجودة على موقع www.gfruit.com وتبعثها على عنوان المجمع المهني المشترك للغلال، 2 نهج بديع الزمان، حي المهرجان، 1082 تونس، عن طريق بريد مضمون الوصول. كان خلطتوا علينا توا وما سمعتونيش، 71 885 800 على ذمتكم، ولا تعاودوا تسمعوا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو 6 تونس. مكملين مع عروض الشغل والمناظرات. شركة جبل جريسة تفتح مناظرة لانتداب إطارين لفائدة منجم الجريسة. أنت اللي باش تشارك لازمك تكون متحصل على الشهادة الوطنية لمهندس منجمي أو جيولوجي له تكوين في استغلال المناجم وعاطل عن العمل وعمرك ما يتجاوز 50 سنة. تعمل الاستمارة اللي موجودة على موقع الإلكتروني www.emploi.net.tn قبل 10 فيفري 2013 وتبعثها عن طريق بريد مضمون الوصول على عنوان شركة جبل جريسة، 7114 الجريسة. نسمع الأغنية هذه وراجعين مع آخر مناظرة لنهار اليوم. نختموا مشوارنا التشغيلي مع وزارة العدل اللي تفتح مناظرة لانتداب 50 عادل إشهاد. كنت تحب تشارك لازمك تكون متمتع بالجنسية التونسية وكامل حقوقك المدنية والسياسية ومتحصل على الأستاذية في العلوم القانونية أو شهادة أجنبية معادلة وعمرك ما يتجاوزش 50 سنة. تحضر الملف متاعك قبل 15 فيفري 2013 وتبعثها عن طريق البريد على عنوان 32 شارع باب بنات، تونس 1019. إن شاء الله بالتوفيق للناس اللي باش تشارك. 71 885 800 على ذمتكم باش نعطيكم أكثر التفاصيل، ولا تعودوا تسمعوا على صفحتنا الرسمية على الفيسبوك راديو 6 تونس. إقبال طاب تدخلكم بسلامة، في أمان الله.